السلام عليكم البنات، كي راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. نتوما تشوفوا في هذا la vidéo، نوصيكم كيما كل يوم، ما تنساوش اهبطوا اشتركوا في القناة اذا كنتوا اول مرة تشوفوها، وفعلوا الجرس، ديروا j'aime، و les abonnés تاوعي القدم نقول لكم مرحبا بكم. ان شاء الله كامل تكونوا غاية وصحتكم مليحة. مبروك عواشركم. اليوم راح نفوت معكم نهاري ليوم الخميس، mais عجزت باش ندير لكم المونتاج، حتى اليوم راح نحط لكم الفيديو. كيما راكم تشوفوا، اول حاجة بديت بها هي الفطير. ادم ولدي يموت على الفطير، هادو تاع الغرب يعرفوها. ما على باليش est-ce que كامل ديروها هكا ولا لا. على بالي بلي ديروها بالسميد، بصح بالفارينه ما على باليش. هذه فارينه ودرت لها شوية تاع زبدة وشوية تاع زيت، بسستها مليح ومن بعد درت لها الماء، وما تتعجنش هكا، ترونيها باش ما تجيش هكا عجين، اي ترونيها، من بعد تخبزيها عادي كيما خبزتها. راه ما عنديش القصعه، انا عجنتها في طاجين، مازال ما هنا ما لقيتش، عامة هنا ما لقيتش القصعه. ان شاء الله اذا هبطت للجزائر ولا دارنا جاوني، ان شاء الله نوصيهم يجيبوا لي قصعه. عجنتها في الطاجين وخبزتها في الطبسي كيما شفتوا، خبزتها في الطبسي، درت في الطبسي، عفوا. انايا درت زوج خبزات. الخبزة الاولى درتها رقيقه شوية هكا، لخاطر ولدي يبغيها رقيقه. الخبزة الزوجة خليتها شوية غليظة هكا، لخاطر انا نحبها شوية غليظة. هنايا هذا ال four تاعي، هذا من البارح خليته هاك، رقدته خليته هاك. قلت حتى للصباح، عجزت، غسلت كلش بصح عجزت عليه. هنايا البنات راني راح ننظفو. درت فيه الماء، ما كانش، يعني ما كانش موسخ بزاف، كان عليه شوية روز، شوية ماقارون، شوية رز بالشعريه ومش عارف شي هذه. هنايا حكيتو حكه خفيفة خفيفة خفوفي، حكيتو، قلت ننظفو وندير الغداء كيما كل يوم. راكم تعرفوه راه روتين يومي يتعاود كل يوم، كل يوم ننظفو، كل يوم نطيبو، كل يوم كل يوم. ومسحتو، غسلتو مليح ومسحتو، نشفتو bien. نبغي ننظف كلش نهار الخميس. هي مرات تشوفوا مرات ما نديرش ال ménage الخميس، حتى الجمعة نديرو، بصح انا نبغي نهار كي نديرو نهار الخميس، لخاطر الجمعة نوض هكا كوزينتي نقية، كلش نقي. باغية ندير حاجة، شتوك تعرفوا، باغية ندير طعام او كيف في مناطق يقولوا له البربوشه او الكسكسو، ايا يجي ساهل كي تكون الكوزينة هكا نقية واجدة. بصح كي تخلي ماعين للصباح وتخلي، ايا نعجز، ما انا نعجز باش ندير البربوشه، نولي ندير غير حاجة ساهله. هنايا قلت نهار الخميس، قلت ان شاء الله باذن الله ما تتحشاليش هذه المرة، هذه المرة نقي كلش نهار الخميس باذن الله، باش الجمعة اذا حيانا ربي في ذاك الوقت قلت نقضي حاجة واحدة اخرى، ندير يا بربوشه كما يقولوا اخواتنا في الشرق الجزائري، او الطعام في الغرب، او الكسكسو في الوسط، او ندير اذا ما درتش الطعام ندير في ال goûter او في العشويه كما نقولوا، ندير مسمن ولا مدلوك ولا بغرير، parce que كنت متشهيتهم بزاف. عندي شحال ما درتش هادو الصوالح، عندي يعني مده ما درتهمش. راكم تعرفوا مع السفر وكلش ما لهيتش باش نقعد نديرهم، وشفت الدار وكلش، وعاد راني نبني في الدار من اول وجديد، يعني من اول وجديد، راني باديه من zéro، c'est pour ça تلقاوني مانيش لاهية. هنايا كملت الكوزينة وريتها لكم بعد ما نظفتها، وكنت déjà حاطه هذو يتغسلوا، غسلتهم الصباح، غسلتهم الصباح ومن بعد خليتهم هنايا ام يقطروا. هنا c'est bon ناشفين، ça y est هم ناشفين في هذه المرحلة. رحت نشرتهم معاكم، راني هنايا ديتهم نشرهم معاكم، وراني ندير لكم في المونتاج. راه 7 تاع الصباح عندنا، راني نتقهوى، كنت تسمعوا في الفنجان تاعي، في ال shop تاعي نتقهوى. هنايا كي غسلتهم ونشرتهم، اوصلني هذا المبرد اللي كنت انا كومونديتو تقريبا عنده سمانه. هذا المبرد بزاف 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 مليح، بزاف هايل. الناس اللي عندها ثاني دراري كل دقيقة ماما نشرب، ماما نشرب، ماما نشرب. راه هذا هو المبرد اللي ينفعكم. اني جبته انا من l'application تاع نون، من تطبيق نون، وجبت معاه هذه القرعة. هذه القرعة. نتاعو، باش en cas ما عنديش هذيك البنبوله، حنا نقولوا في تيارت البنبوله تاع مسعيده الكبيرة هذيك، هو الخضر يحتاج هذيك الكبيره. اذا ما كانش عندي في يوم من الايام بنبوله هذيك ولا اي، نستعمل هذه القرعه. وانا صراحة في هذا اليوم بالذات كي وصلني هذا ال order راه ما كانش عندي هذيك البنبوله، وفي الحق ال supérette حدايا نهبط هنا نشريها، mais هكا كي ثقيلة عليا شويه، قلت نفوت بهذه. هنا راني شعلته باش ن confirmer بلي خدام. انا وليدي راه رافد هذاك اللعبة تاعو التوك توك ورايح ناولهيه. اكيد غسلتها قبل كلش هذيك القرعه. هنا راني ركبتها، تركيبو راه بزاف ساهل. على بالكم كنت نصور ومن بعد ما كانش يتصور، كنت نصور لكم كيفاه نركبها وكيفاه. اذا حبيتو نعاود نحيها ونعاود نركبها، الناس اللي ما عندهاش يعني خبره ولا. انا ركبتها ساهله، ركبتها ما كان حتى واحد ورالي، يعني ساهله، راه تجي باينة كيفاه تركبيها. هنا قلت لكم هذا المبرد راه بزاف مليح، وثاني ولادكم باش ما يقعدوش يحلوا فريجيدار واغلق حل واغلق. وثاني en cas تنساي ما تعمريش الماء وتحط فريجيدار ولا ثاني هذا ساهل، تعمري مرة واحدة هذوك 6 لترات ولا كيما تحبي، مش عارفه انا تاعي رفدت حتى 20 لتر، لكن هذه القاروره اللي شريتها انايا ترفد 6 لترات normalement، هذاك مكان. لكن اذا بغيت نجيب البنبوله لا بغاها فيها 20 لتر normal. هنا ادم شوفوه يدير في الطوايع، هو ما امن، هو يموت على الماء ويموت على اللعب، وشوفوا يحط في فمو ثما. قلت له هنايا غلط وعيب، ما تعاودش دير كيما هكا، ودوك تخسروا راه مازال جديد. راكم تعرفوا هضره الام الجزائرية لازم. هنايا راه يشرب منه، قلت له هو اصلا يبغي اي حاجة فيها قفله فيها زرار فيها، يبغي يكليكي، يبغي يكليكي. كي كملت هنا البنات تفكرت باللي عندي هادو بنانات، 4 حبات بنان كنت نسيتهم، والله غير كنت نسيتهم، مزية ما خسروش، هما كحالو من برا راكم تشوفوا فيهم باللي كحالو صاي، بصح من الداخل هنا طايبين بزاف، طابو بزاف، ومن الداخل ما هم جدد، هاني وريتهم لكم جدد ما فيهم والو. قلت نديرهم موز بلبن كما يقولوا المصريين، ولا موز بالحليب كما احنا نقولوا. وجدت هنايا البنان تاعي طايب بزاف، جا بنين، تعرفوا هذا اللي طايب تجي فيه هاد ال goût شباب. انا درت 3 مغارف سكر كبار، على خاطر راني درت 600 مليلتر حليب، لتر و100، يعني 600 مليلتر عفوا. قلت لكم هذا وراني دوران نتقاوى، الهضرة راحت لي، كلش راه رايح لي، ما ديروش عليا. هنايا درتهم في الخلاط تاعي، درت السكر ودرت الحليب ودرت البنان، درت هذوك 4، هما مش كبار بزاف، يعني الزوج منهم يديروا حبه كبيرة، على ذاك درت 600 مليلتر، ما درتش كيلو لبن كما يقولوا المصريين هما. هنايا حطيت الكاس تاعي وعمرت وشربت. هنا كان الحليب تاعي بارد بزاف. وهنا وصلت لنهاية الفيديو، ما بقى غير نقول لكم تهلاو في روحكم، الى اللقاء.